اجي نوريك كيفاش تزيد chatbot في الموقع ديالك او المتجر الالكتروني ديالك اللي غيجاوب على كاع الاسئلة ديال ال clients ويقدر حتى يبيع لهم ويجمع لك بيانات العملاء المحتملين او ال leads اوتوماتيكيا، كلشي في اقل من دقيقه. كما كتشوفوا هنايا ال chatbot يكفي انك تسولو على امتى بغيتي واحد الموعد مع داك الشخص المعني. بحال مثلا هنا درنا واحد الطبيب اللي سميتو مثلا بدر، مثلا قلت ليه بغيت واحد الموعد غدا، عطاني سولني على les détails، مثلا ال full name، ال phone number، وشنو هو المشكل اللي عندك في صحتك، وايضا la date اللي بغيتي تجي فيها. عطيتو les détails ديالي، السميه، numéro التليفون والموعد. في الاخر عطيتو حتى المشكل اللي عندي. من بعد كيعطيك المعلومات، السمري ديال المعلومات، كيقول لك confirmer ليا واش المعلومات هما هادو، كتقول ليه yes. في الاخر كيسيفي كلشي وكيديرها في Google Sheet. هادي كما تشوفوا هنايا بان Google Sheet راها موجودة بجميع المعلومات، يكفي انك تدخل لها من بعد باش تاخذ دوك العملاء وتقدر انك تتواصل معاهم. شوفوا معايا هاد الأتمطة هادي، حنا درناها بسيطة بزاف، ولكن القوة ديالها هي أنها قابلة للتكييف مع أي business. بمعنى آخر تقدر تعطي ال AI agent أي معلومة بغيتي يعرف على ال business ديالك كيف ما كان النوع ديالها، وهو غيتكلف بالباقي. الا بغيتي حتى انت تزيد chatbot في الموقع ديالك او باغي تتعلم كيفاش تصايب بحال هاد الأتمطة، خلي كلمة AI في ال comments وغادي يوصلك كلشي في الخاص. تهلاو.